قدمته عن انعاش الوضع الاقتصادي، انعاش الوضع الاقتصادي مو للدول الاخرى، للعراق. يعني انا ما اعرف وين ذاهبين وزارة النفط. السيد رئيس الوزراء مطلع على هذه الامور، غير مطلع، هم ما عندي علم. يعني اليوم 1,100,000 او 1,200,000 برميل ننطيهن، وننطي 11 مليار سحب الانبوب، وننطي 14 مليار دولار انشاء معمل بتروكيماويات. شنو هذا؟ وسرعة هسه بالاجراء، وان يضحكون على الاخرين ويقولون لهم هذا الانبوب الحديثه، بس الحديثه. ليش بس؟ وش تسوي بها حديثه؟ حديثه عندها انبوب جاي من كركوك الحديثه، شو يسوون بالانبوب الاخر؟ ايش معنى وشنو الجدوى الاقتصادية من عنده؟ انطوني جدوى اقتصادية ان كنتم صادقين، ماكو حكي. هذا انبوب لانعاش دول على حساب العراق. زين، انا هذا اللي اديته اليمين ككابينه حكومية وكبرلمان، وليش اقول لك الاداء الحكومي؟ ارجع.